سلام، مرحبا بكم في فيديو جديدة في la chaîne. Alors اليوم جلسه مختلفه، بغيت نجلس معاكم هكذا كاجوال ونهضر معاكم، نعاود لكم، ماشي نهضر معاكم. بزاف منكم بغاو يعرفوا mon parcours scolaire و travail حتى هو واحد شويه، شنو درت، شنو قريت، كيفاش حتى خدمت مور القرايه، حاجات بحال هكا. كيوصلوني بزاف ديال les questions، donc اليوم غادي نجاوبكم على هذا السؤال الكبير ديالكم اللي هو اشنا هو mon parcours scolaire، اشنو قريت وعلاش قريت، شنو قريت. المهم bla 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 وصافي. Donc قلت علاش ما نجلسش مرتاحة ونهضر معاكم بحال هكذا، نكونوا مرتاحين شويه. Alors بزاف منكم عارفين بانني كبرت في المغرب حتى كانت عندي ديك 15 على 16 عام عاد جيت لهنايا الميريكان. Donc قريت اغلبيه، ماشي اغلبية قريتي، ولكن قريت بزاف في المغرب. غادي تكونوا شي وحدين منكم عارفين، شي وحدين ما عارفينش بانني كبرت في قنيطره. قريت، ما عقلتش على السمية ديال المدرسة الاولى، ولكن من بعد قريت في الزهور اللي منكم كيعرفوها، c'est une école privée، قريت تما. من بعد قريت في public اللي قريت فيه اعدادي والثانوي. Donc قريت في الشهيد محمد ديوري او لا كنعيطوا لها كاملين السكه، هي فين قريت السبعة والثامنه والتاسعه. ومن بعد قريت عام واحد في عبد الملك السعدي، وكنت دايرة sciences، يعني ديك sciences maths، I don't even know، ما عرفتش كيفاش كنت دايرة ديك sciences maths وديك التخربيق، ماشي انا ماشي كاع ديال داكشي. Anyways، donc قريت غير عام واحد في عبد الملك. من تما جاتني انا وخاي la chance باش انني نجي ونقراو هنايا، هي باش تحولت الميريكان وبديت ال high school هنايا. Donc no، ما عنديش الباك، ما دوزتش الباك، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Alors قريت، جيت لهنايا، دوزنا un test في الاول باش كيعرفوا level ديالك ديال ال English فين كاين. انا ملي جيت لهنا ما كنت نفهم حتى شي حاجه، تنهضر حتى شي حاجه. كنت دايرة 3 شهور ديال school ملي كنت ديال centre américain ملي كنت في قنيطره. Donc ملي كنا كنوجدوا les papiers باش اننا نجيو لهنايا وداكشي، كنت عارفه راسي غادي نجي. بديت في centre américain ودرت 3 شهور ديال centre. مني جيت لهنايا جاتني الهضرة كلشي بالزربه، كلشي في شكل. Donc ما كنتش كنفهم بزاف، ما كنتش كنعرف نقرا، ما كنتش كنعرف ندير بزاف د الحوايج، mais كلشي كيجي. Donc رجعوا لل high school. High school تيتيستيوك باش يعرفوا فينك في l'anglais، باش يديروا لك les classes ديال ELL ولا ESL classes، اللي هما des classes ديال l'anglais، ماشي غير ولا بد غير ال grammaire والهضره وداكشي، mais حتى sciences en anglais، حاجات بحال هكذا en anglais، وتيديروهم لك في واحد ال level اللي ابتدائي باش يلاه انت بشوية بشوية باش كتعلم اللغه، وكيحطوك حتى مع بنادم اللي بحالك باش ما كتكونش واحد ال level اللي كبير وانت كتحاول تتبع معاهم. Alors العام الاول ديالي هنايا وكيشوفوا لك حتى les classes وداكشي اللي خديتي في المغرب، كيقدروا يحيدوا لك شي حاجات اللي نتايا ما تحتاجش تعاود دوزهم. كنت في شي ربعه، يمكن ال semestre الاول ديالي كنت في شي ربعه ديال les classes اللي كانوا ESL classes، يعني كيعلموك l'anglais داكشي ابتدائي، و des classes اخرين اللي عاديين باش كيحاولوا ما يخليوكش غير في ديك ال level ديالك ديال يلاه كتعلم وصافي، باش كيحاولوا يدفعوك شويه. وهذاك الشيء عاون بزاف، عاونات بزاف، حتى انه حنايا كنا في high school نهار كامل، donc ما عندكش مع من تهضر بالعربيه، ما عندكش مع من تهضر français، كتهضر غير ب l'anglais بز منك. هي باش تطلق ليا لساني، حيت بزاف منكم كيسولوني كيفاش كنعرف نهضر ب l'anglais، كيفاش كنهضر ب la façon اللي كنهضر بها. ما كنتش كنهضر بالعربيه، كان واحد الوقت طويل اللي ما كنتش كاع كنهضر به بالعربيه. حتى ملي كنجي للدار تلفازه، كنت كندير التلفازه بال subtitles وكنبقى نقرا ال subtitles بزاف، وكنت نقرا الكتوبه بزاف بزاف بزاف. ملي كنت في المغرب ما كنتش، ما عمرني ما كنت ما كنشري كتاب ونهزو ونجلس نقرا كتوبة وداكشي، حتى جيت لهنايا وتصاحبت مع بنات اللي كانوا كيقراو بزاف، كانوا كيعجبهم يمشيو لل bibliothèque ويجلسوا يقراو. Donc بزمني قريت وشديت كتوبه، و vraiment هذيك هي الحاجة اللي عاونتني. نتعلم l'anglais مزيان، حيت تعلمك l'anglais اللي شنو نقول لك، l'anglais اللي تقدر تكتب بها، l'anglais اللي تقدر تهضر بها مع الناس اللي كبر منك، زعما l'anglais الصحيحه، و l'anglais اللي غادي تعاونك حتى من بعد الامتحانات اللي غادي يطلعوك في l'université. Alors دوزنا high school هنايا. ال high school هنايا حمقى بحال اللي كيبينوا في افلام. High school ديالهم دراما، الحماق، هذاك الشيء في شكل. حتى لعامك ما قبل الاخر عاد كيزيروا عليك. بعدا les classes ديالهم وداك الشيء ما كانوش صعاب كاع، mais العام الاخر ولا العام ما قبل الاخير هما فين كيزيروا عليك، حيت هذاك العام هو باش كتبدا تدفع les universités، كتبدا تدفع الامتحانات، كيشوفوا هادوك les notes ديال هذاك العام. Donc هذاك العام كنت تسجلت في واحد ال programme كان سميتو Admission Possible. البنات اللي هنايا كاينين في ميريكا نقلبوا عليه وديروه الا كان في استطاعتكم، الا كان عندكم. ما عرفتش غير في مينيسوتا، غادي يكون حتى في ولايات اخرين des programmes بحال هكذا. شنو هو؟ كيعطيوك un coach اللي كتبقى تجلس، كيكون تكون une classe فيها واحد ال coach اللي كيعلمك غير كيفاش تكتب ال essays، كيفاش تكتب، زعما شنو نقول، باش تدخل les universités. Donc كتكتب باش تدفع لهذا ال scholarships اللي هما les bourses. Donc هذاك العام كيوريوك les bourses، كيوريوك كيفاش تدفع ليهم، كيفاش تكتب مزيان، كيفاش ما تكتبش مزيان، وكيعلموك حتى واحد الامتحانات اللي، حيت هنايا ما كيديروش الباك، ما عندناش شي امتحان في الاخر ديال ال semestre اللي كدير عليه امتحان ديال كاع les matières ديالك ولا شي حاجه. ما كايناش شي حاجة بحال هكاك، ما كايناش شي حاجة بحال الموحد. Donc ميريكان كلها كتاخذ امتحان واحد ACT فوق تما، ACT وكاين حتى SAT، شنو ما بغيتي تاخذ على حساب les universités اللي باغي تدخل ليهم نتايا. وقت ما بغيتي، وقت ما كنتي واجد، كتمشي كتسجل، كتخلص وكتدخل الامتحان باش تدوز الامتحان. وكاين des notes، كاين كدوز الامتحان، ماشي واش سقطتيه ولا واش نجحتيه، كدوز الامتحان وكيعطيك une note. Donc عطاك بحال دابا في ACT لا 32 يمكن، الا ما خفت نكذب حيت شحال هادي باش دوزت هادشي. كت تاخذ la note ديالك، وبهذيك la note واش غادي يقبلوك l'université ولا لا. هذيك la note و bien sûr les notes اللي كنتي جبتي في les classes ديالك. Donc تيشوفوا، حتى انت كتشوف هذيك l'université انا بغيتها، كنشوف les critères ديالها، كنشوف شنو طالبين، كنلقى بانهم طالبين انك تكون جايب 30 باش تدخل ال engineering program. يعني الا انت كنتي جايب 26 ولا شي حاجه، بلا ما تحاول تمشي لها، سير شي حاجة اخرى. Donc و parfois كتقدر تحاول، ولكن اغلبية المرات les universités الكبار ما تيقبلوك حتى تتكون عندك ديك les notes اللي فعلا هما طالبين. Donc درت هذاك الشيء، تقبلت في بزاف ديال les universités اللي كنت تنظن باغية نمشي لهم. انا كنت باغية نخرج من مينيسوتا، كنت باغية نخرج من مينيسوتا. L'université اللي كنت باغية نمشي لها هي University of New York. تقبلت ليها، كنت تقبلت حتى الولايات اللي هنايا حدا مينيسوتا و l'université de مينيسوتا. كنت دافعه لواحد ال programme اللي ما تقبلتش فيه، وحطوني في la liste d'attente لواحد ال programme واحد اخر. Alors من بعد اكتشفت بانه داك ال programme الثاني قبلني، donc تقبلت في l'université de مينيسوتا. وبقات ديك الساعات كتدفع لهم les taxes ديالك، كتدفع لهم شحال كتدخل نتايا، وتصيفط لك المدرسة واش يقدروا يعاونوك، واش يعطيوك une bourse، واش ما يعطيوكش، وشحال غادي تخلص ال semestre. L'université نيويورك كانت حمقى، وكانت باش انا نمشي نعيش تما راسي، وباش نخلص الكرا، باش نخلص كل شيء، كنت غادي نخرج على راسي، كنت غادي نخرج على راسي، غادي نصدق ساليت من l'université وعندي 100,000 دولار ديال الكريدي ولا شي حاجة بحال هكذا. Donc ما درتهاش، كان حلم اللي ما درتوش، ولكن ماشي مشكل. Donc انا وخاي قررنا باش اننا بجوجنا نمشيو l'université de مينيسوتا، هكذا غادي نبقاو قراب من بعضياتنا وكلشي، vu que غير حنايا هنايا. سميتو مشيت l'université de مينيسوتا. L'université ديالهم كطلع عليها عالم واحد اخر، عالم واحد اخر، خصوصا لما مشيتي l'université كبيره. حنا l'université كانت تقريبا مدينه. اولا كتدوخ، ثانيا ما كتعرفش فين تمشي فين ما تمشيش، كتجيك الخلعة ديال انك ما تلقاش شي classe. فايته تمشيت 20 دقيقة وتلفت على la classe ديالي وانا déjà مشيت ليها. Donc l'université ديالهم حمقى من ناحية شحال كبيرين، شحال كبار des universités، mais حتى من ناحية شحال فيهم ديال la compétition. بنادم ملي كتكون في high school كيكون كلشي chill، كلشي حتى شي حد ما مسوق vraiment بزاف. كطلع l'université déjà شحال تيعطيوك ال homework، كيفاش كيديروا الامتحانات، كيفاش كيديروا كلشي. هنا فين كتبدا الصعوبيه ديال بصح داكشي. كان ملي كنت انا في high school كنت نقول ولا في المغرب عرفتي شحال كنديرو ديال كنجلسو الليالي حنا كنقراو ونحفظو. هنا بعدا ما كايناش حفاظه. Donc كنت فرحانة حتى وصلت l'université. L'université كيشحروا داكشي مزيان مزيان مزيان. Alors l'université، باش ما نطولش عليكم هنايا، l'université كدوز العامين ديالك الاولى كتقرا des matières générales، mais des matières générales اللي تقريبا عندهم واحد العلاقة مع انت شنو باغي دير، بحال تعطيوك واحد المجال انك تشوف وتقرر شنو باغي دير. واخا انا تنظن من l'expérience ديالي، 2 ans ديال les matières générales كتضيع بزاف الفلوس. كل عام عندك 20,000 دولار ولا شي حاجه، كتضيع بزاف الفلوس. ولا خديتي ديك ال classe ولا خديتي ديك les 2 ans وصدقوا ما عجبوكش ولا صدقتي بغيتي تبدل ولا شي حاجه، مشات لك 40,000 دولار ومشاو لك عامين وخصك تعاود. Donc ما عجبنيش ال système ديالهم من هاد الناحيه. الا كنتي بحال انا، ملي دخلت l'université دخلت ما عارفاش اشنو باغا ندير. عندي l'architecture في عقلي، اللي مني سولت على ال programme وسولت على l'architecture هنايا في ميريكان en général ما جانيش شي feedback اللي اقتنعت به، donc ما اقتنعتش بها باش انني نكملها. من بعد بقيت نقول انا ما كنت دايرة في بالي حتى شي حاجة اخرى، donc شنو غادي نقرا؟ وعندي عامين. عامين كتجيك طويله، ولكن en même temps راك انت كتاخذ des classes بز منك، ما تحبش. يمكن لك تحبس، كاين الناس اللي كيديروا une pause، كيحبسوا واحد العام وكيرجعوا ل l'université، ولكن انا ماشي من داك النوع، كيخصني نكمل ونسالي، sinon غادي تمشي لي ال motivation ديالي، ما غادي ندير حتى شي حاجه. Donc ديك الاوقات انا عاقله، خصوصا العام الثاني ديالي، جلست وتنقول okay شنو تيعجبني، شنو هذا، شنو هذا، حتى خرجت ب research ب Google، بالناس اللي هضرت معاهم. تنصحكم، الا بزاف البنات كيسولوني اشنو ندير، واش كتعرفي هاد la branche، واش هادي زوينه، واش هادي زوينه. Vraiment ما نقدرش نقول لكم شي حاجة اللي خصكم نتوما تجلسوا وتفكروا فيها، تهضروا مع الناس، تشوفوا هنا تشوفوا هنا، حيت راه شي حاجة صعيبة غتبقى عايش معاها حياتك كامله، من غير لو بغيتي تمشي عاوتاني 4 سنين اخرى وتبقى عاود تقرا. انايا le plus tôt possible اللي نسالي من القرايه، هذاك الشيء اللي خاصني، ماشي شي وحده كنحماق على القرايه. Donc قلبت لقيت بانني بغيت ندير business، وكنت باغية ندير business in general في الاول، ما عرفتش بالضبط. فكرت في ال finance، فكرت في communication، فكرت في international business، فكرت بزاف ديال الحوايج. في الاخر قررت في business and marketing، donc تخصصت في ال marketing. وفي l'université يمكن لك دير جوج ديال التخصصات، يمكن قلتها هي هذيك، يمكن لك تخصص بجوج الحوايج او لا يمكن لك تخصص في شي حاجة ودير بحال كتخصص في كدير une branche واحدة اخرى ولكن ماشي complète، كيعيطوا لها just minor. عندك major اللي هو التخصص ديالك، انا minor بحال غادي تاخذ، بحال نقولوا انا درت finance ودرت حتى marketing، ولكن marketing ما خديتش فيه les classes كاملين اللي كيتخادو، خديت غير واحد شوية منه وخديت غير داكشي général. Donc بحال غادي نقولوا انا finance وعندي عندي شوية المعلومات على marketing. Donc انا درت marketing ومشيت لاتجاه واحد اخر مختلف اللي هو retail merchandising، اللي هو كتقرا على la marchandise، كتقرا على البيع والشراء، ال commerce ولا marchandise. Donc جاني بانه كاين شي حاجة بيناتهم الا فهمتوني، واخا هما كانوا في جوج ديال les collèges مختلفين في l'université. Donc كنت نمشي لواحد الجهه نقرا business marketing وكناخذ البوس ونمشي جهه اخرى ديال l'université باش نقرا retail merchandising، حيت كانوا دخلوا فيه بزاف ديال داكشي ديال ال fashion وهذا، دخلوها بزاف في ال merchandising. Donc هادشي اللي درت انا في التخصص ديالي. قريت في l'université، كملتها في 4 سنين ونص. Alors خصكم تعرفوا هنايا ماشي كلشي كيكمل l'université في 4 سنين، ماشي كلشي كياخذ نفس les classes في نفس الوقت، ماشي هما كيصاوبوا لك schedule ديالك، زعما l'emploi ديالك ولا شي حاجه. نتايا كل semestre انت اللي كتختار les classes اللي غتاخذ، انت اللي كتختار شحال من classe غادي تاخذ، وانت اللي كتختار فوقاش غادي تاخذ دوك les classes. Donc يمكن لك تختار انه تمشي بشويه عليك، يمكن لك تختار انه تاخذ ستة سبعة les classes في ال semestre وتسالي في 3 سنين. انت وال pace ديالك، انت وكيفاش مشيتي. كما انا لعبت واحد شويه العام الاول والثاني، بقيت كنفكر وكنفكر، donc ساليت l'université في 4 سنين والصيف. Donc درت 4 سنين في ماي 2016 وساليت في اوت. كان خاصني نسالي، الا كنت 4 سنين 4 سنين كنت غنسالي في ماي 2016، ساليت في اوت 2016. الحمد لله، الحمد لله، خدينا الدبلوم اللي خلصنا عليها ما عرفت شحال، تيصيفطوها لك في كرتونه عباد الله، دايره بحال هكا، ما كيزوقوا لك ما حتى شي حاجه. Anyways, donc الحمد لله ساليت. من بعدها وقبل، باش ما نكذبش عليكم، قبل ما نسالي بواحد الشهر بحال هكذا بديت الخدمه. Alors من ناحيه ديال البنات اللي كيقول كيفاش لقيتي خدمه ديك الساعات دغيا دغيا، ما لقيتش خدمه ديك الساعات دغيا دغيا. مني كانت عندي 16 عام، مني جيت لهنايا وانا كنخدم. ما كنتش شي وحده اللي كان عندي la chance باش انني نجي لهنايا، والحمد لله عليها، ولكن ما كانش عندي شي حد اللي يجلس يخلص عليا ولا اللي غادي يخلص عليا قرايتي، خصوصا l'université اللي بزاف منكم عارفين انه it's crazy expensive هنايا، غاليه بزاف الحماق. Déjà امريكانيين كيتشكاو من شحال غاليين les universités هنايا. Donc ملي كانت عندي 16 عام وانا خدامه. خدمت في اول حاجه، غادي تضحكوا مزيان انايا على الخدمه اللي خدمت. خدمت اول مره في محل سميتو DSW، Designer Shoe Warehouse، كيبيعوا صبابط رجال، عيالات، talons، كلشي كلشي كلشي. خدمت تما واحد العامين، خدمت العامين الاخرى ديالي ديال high school وحتى وليت في l'université وعاد خرجت من تما. Alors الخدمه تما كانت الحماق، كتشري صباط كان كيدير ب 100 دولار، كتشري نتايا ب 5 دولار ولا شي حاجه، هذيك حاجه اخرى. زعما الخدمه تما ما كيخليكش كاع تخبي شويه الفلوس. Anyways, من موراها ملي مشيت l'université كنت باغيه نلقى شي حاجه اللي قريبه ليا. Donc خدمت اول مره في ستاربكس، حيت هو اللي كان تما في ال campus و كانوا كيتسهلوا معاك، كيعرفوك عندك امتحان، تيقول لك واحد ماشي مشكل، غير سير تقرا، انا غادي نخدم اليوم هادي. كيتسهلوا معاك حتى في السوايع، الا كنتي محتاج اكثر السوايع هاد السيمانه وبغيتي تخدم غير ساعتين السيمانه اللي من بعد حيت عندك امتحانات ولا شي حاجه، كيتسهلوا معاك بزاف. الخدامي ديال l'université غادي تلقاوهم في les sites ديال les universités اغلبيه المرات، وكاين كيكونوا مكتب في l'université اللي كيعاونك تقلب على الخدمه. Donc انايا قلبت في le site من قبل، والخدامي اللي زوينين اللي هما بحال في la bibliothèque اولا في شي بيرو ولا شي حاجه، حيت هذوك الخدامي كيمكن لك تجلس تقرا وانت خدام، راك جالس في ال bibliothèque حاضره ولكن راك كتقرا en même temps. هادوك الصعابين بزاف، كيخصك تقلب عليهم في الصيف قبل ما تدخل l'université، هذه حاجه اللي ما كنتش عارفه انا. Donc مشيت البيرو اللي كيخدم في les restaurants ديال l'université والقهاوي ديال l'université وداكشي، وهي فين عطيتهم l'emploi ديالي وصافي. واحد شويه كيعيطوا لك، تيقولوا لك راه هاد البلاصه راه هي اللي زعما تجيلك مع l'emploi du temps ديالك، راك خدام، راه هذا راه هذا راه هذا، صافي دغيا دغيا. Donc خدمت في ستاربكس، حتى خدمت في ستاربكس ال semestre ديالي الاول في l'université. من بعد بديت نقلب على شي خدمه اللي غادي تعطيني شويه السوايع اكثر، شويه الفلوس اكثر، حيت الخلاص ديال كلشي راسك ماشي ساهل. Donc مشيت المول، خديت des applications وبديت تندفع تندفع تندفع. عيطوا لي H&M، عيطوا لي ديك الساعات ملي دخلت عندهم. خدمت في H&M واحد العامين ونص بحال هكذاك، ومن بعد قلبتها restaurant عاوتاني. الخدمة في الحوايج صعيبة بزاف، الوقوف بزاف. بعض خطرات كتكون تظن غادي تسالي مع 9، ما كتصدق مسالي حتى ل 12 ولا شي حاجه، حيت الروينه وكيخص داكشي يتجمع. donc التماره ديال بصح. كلشي اللي خدام في هذا المجال هذا زعما تبارك الله عليكم. انا ما قديتش ندير اكثر من عامين ونص، واخا كانوا بزاف ديال les bénéfices اللي جاو معاها زوينين، الحوايج، les soldes، داكشي. من بعد خدمت في restaurant كيما قلت لكم، خدمت في réception ديال restaurant، كانت زوينه، كانت خدمة باش عجبتني انه تتبقى نقيه، زعما ما كديريش شي حاجه، حيت من بعد خدمت حاجات اخرين في restaurant. المهم réception كانت زوينه، except حتى هي ما كتدخلش فلوس بزاف، بحال الا كنتي سرباي. من بعد تحولت في السكنه، تحولت l'université، donc سكنت عاوتاني في l'université و خدمت تما في restaurant في l'université. هذيك هي تمارة ديال بصح. السربايه ما عرفتش كيفاش كيقدروا يبقاو كيسربيو اكثر من عامين ولا 3 سنين، ما عرفتش كيفاش كيديروا لها. خدمت تما شي عام ونص، non، غير عام، يمكن عام ولا عام ونص باش خدمت في restaurant. وتماره تماره تماره، كتلبس سبرديله واخا هكذا كرجليك كيضروك. غسلت الماعن، طيبنا، كتسربي، كتجفف، كتغسل الطوابل، كدير كلشي كلشي كلشي. donc البنات، ماشي غير تشوفوا شي حد كيقرا في l'étranger ولا شي حاجة راه la vie est belle. la vie n'est pas belle دائما. راه حتى بنادم كيضرب تماره، كيغسل الماعن مع راسو باش يجمع فليسات باش يدير راسو ما يقرا. donc البنات اللي عندهم la chance باش انهم يقراو شي بلاصة اولا حتى في المغرب، وانت عايشه مع والديك وجالسه وما ناقصك حتى شي حاجه، خاصك تحمدي الله، خاصك تحمدي الله. من l'expérience ديالي انا، ربي ما تيعطيك شي حاجة اخرى. بحال بزاف ديال البنات تيقول لك عندك la chance باش انك قريتي في ميريكان ولا هادي وهادي. ربي ما عطاني ديك la chance ديال انني نقرا في ميريكان حتى خدا مني شي حاجة اخرى. راني ماشي حدا والديا، راني ماشي غير جالسة مفتحه، راني انا تنخدم على هاد la chance اللي عندي باش نخليها عندي. وهذا anyways. وانا خدامه في ال restaurant في l'université، درت شنو سميتها، درت stage في واحد شركة صغيرة صغيرة صغيره. donc درت stage في الصيف، بقيت كمل معاهم واحد شويه، من بعد حبستو حيت l'emploi du temps ديالي ديال المدرسة والخدمة ما كانش هو هذاك. ما نسيت ما قلت لكمش، خدمت حتى في ملي كنت خدامه في H&M، وواحد الوقت خدمت في H&M وال restaurant en même temps، حيت ما كانش نقد نسالي عاد نبدا. خدمت حتى في واحد البلاصة ديال الايس كريم، ديال la glace، سميتها Ben & Jerry's. غادي تكونوا عارفينهم من les pots ديالهم اللي كيبيعوهم. donc انا خدمت في المحل ديال Ben & Jerry's اللي كان زوينه، كنا كنديكوريو هذا ال cakes ديالهم ديال la glace، كنا كنصايبو دوك les cornets، داكشي بحال هكداك. كان زوينه، كتضرب تماره فيها حتى هي، حيت البلاصة ديال la glace كيخصك تغسل بزاف وتجفف بزاف وتجمع بزاف، ولكن كانت زوينه، الحمد لله على كل شيء. alors في الوقت كامل وانا خدامه خدامه خدامه، في العام اللي قبل الاخر ديال l'université هي فين بديت stage، اللي كتبدا شي حاجة اللي plus sérieuse، ولكن على الاقل كيشوفوك بانه هاد la personne راه كانت الوقت كامل وهي active. donc كنتي active غير في محل ديال الحوايج اولا في entreprise اللي بصح زعما plus sérieuse. بعدا عندك l'expérience مع بنادم، عندك ال communication مع بنادم، عندك انك تكون كتعلمي انك تكوني في الوقت، كتعلمي انه يكون عندك واحد l'emploi. donc ماشي غير حيت خدمتي خدمة اللي في restaurant ولا اللي في قهوة او لا حيت في الحوايج ولا شي حاجة اللي ماشي خدمة مناسبه. اي خدمة وانتي كتقراي كتبني لك ال CV ديالك ولا ال résumé ديالك. donc بحال هكذا باش بقيت غادية بشوية بشوية كنبني. من بعد خدمت في. بلاصة اخرى ديال نيت ديال الحوايج، ولكن هذه كانت ديال designers. يعني la clientèle اللي كانت تجي لعندك مختلفة بزاف، la façon باش كتعامل مختلف بزاف. كنتي بحال كيخصك تكون بياع ديال بصح باش تبيع لشي حد، وكنتي en même temps un styliste، حيت كتجي عندك كتقول لك انا غادية لهاد l'événement، خصني اختار ليا شنو نلبس. donc منك بزاف ديال الحوايج، منك l'assistante ديالها، منك كلشي. خدمت تما العام الاخر ديالي ديال l'université، وقبل ما نسالي بشي 5 شهور ولا بحال هكذا بديت تندفع الخدامي، بديت تنقلب بشوية بشويه، تيجيوني des interviews، تنمشي، ما تتعجبنيش الخدمه. ماشي ولا بد جاك interview وقبلوك خاصك تخدم هذيك الخدمة هي الاولى. J'étais déçue حيت في ال marketing لا بغيتي تبدا في الاول كيخصك تبدا بحال sales person، يعني كتمشي كتعيط غادي نبيعو لك هاد le produit، واش تبغي تشري داكشي؟ انا ما نديرش داكشي بحال هكداك. donc ما جاتنيش الخدمة اللي كنت انا باغيه. باش انك دير شي حاجة في marketing كيخصك تبدا بواحد la position اللي هابطة بزاف. donc انا باقية كنشوف راسي فين غادي، كي غادي ندير نتخشاو في المجال اللي انا بصح باغياه. mais دابا الحمد لله خدمت خدمة اللي ما كنتش كاع كنتوقع غادي نخدمها، حيت ماشي في شي حاجة اللي قريت، mais vu les expériences اللي كانوا عندي من قبل، la communication، شحال من حاجة اللي كنت تعلمت من قبل هي اللي اهلتني لواحد الخدمة اخرى، كنخدم في les ressources humaines. و yeah، هذا هو ال parcours scolaire، هذا هو ال parcours travail ديالي. تنتمنى ما نكونش طولت عليكم. انا عارفه غادي يجيو بزاف ديال les questions من مور هاد la vidéo. donc شنو تنظن غادي ندير، ما غاديش نجاوبكم على les questions ديالكم هنايا في يوتيوب اللي غادي تخليو هنايا، ولا les questions اللي غادي تصيفطوا ليا في سناب شات، حيت بزاف البنات كيخليو اليوتيوب وكيجيو يصيفطوا ليا في سناب شات. غادي نجمع les questions كاملين وغادي نجاوبكم، حيت غادي يجيو des questions على القرايه، غادي يجيو des questions على الخدمه. donc غادي نخلي les questions كاملين وغادي نجاوبكم في une vidéo من بعد. تنتمنى هاد la vidéo تكون عجباتكم، تنتمنى نكون فدتكم بشي حاجه، تنتمنى تكونوا تعرفتوا عليا شوية اكثر. تنقول لكاع البنات اللي خدامين تيقراو، تيديروا بزاف د الحوايج، او لا غير اللي تيقراو، تنتمنى لكم كاملين الله يعاونكم و courage. ان شاء الله غادي تساليو، وان شاء الله غادي ديروها، واخا تبقاو ما كتنعسوش الليالي، ما كتاكلوش مزيان، كلنا دزنا من داكشي والحمد لله كدوز، وشنو كيجي من بعد حسن وحسن وحسن. وكنتمنى هاد la vidéo تكون عجباتكم. ما تنساوش تبارطاجيو la vidéo وديروا des likes، ونشوفكم فيديو جديدة ان شاء الله. سلامه.